السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصوا بقى، انا فتحت الفريزر النهاردة اتصدمت. كان عندي كيلو لبن زي ما بقول لكم كده والله، والكيلو اللبن ده لقيته باظ. حرميه؟ لا طبعا مش حرميه. بصوا يا جماعة، انا اول ما غليته لقيته بالمنظر ده، فعشان اخليه يمسك اكتر ابتديت ارش عليه خل. حطيت له بالظبط بتاع معلقتين كبار خل، ابتديت افصل المية عن الجبنة اللي هي اللي بتشد دي جبنة هزوق بيها البيتزا. بصوا بقى، اللبن ده مش هيترمى. انا هعمل منه حاجتين، الميه بتاعته هستفيد بيها بان انا هعمل بيها الرز المعمر، وهدخلها كمان في القرص، وهدخلها في السينابون في العجين يعني. والتانية دي اللي بتشد الجبنه اللي بتشد، هبتدي ان انا يا اما ناكلوها كده مع وجبه فطار، هحط لها ملح، كمون، شويه زيتون، شويه فلفل اخضر، شويه شطه. وده فعلا اللي انا عملته. وممكن ان انا الفها زي ما هي خالص كده، وابتدي احطها في الفريزر وازوق بيها البيتزا. على فكره بتطلع طعمها قنبله. فانت كده عندك خيارين، هي اي نعم بتبقى حته صغنطوطه، بس بتبقى طعمها جبار جدا جدا، فيها دسامه اللبن تحفه. عايزه اقول لكم ان انا حطيتها في الفريزر زي ما هي، عشان لما اجي اعمل البيتزا او مستخدماها بدل الموتزاريلا وبدل الجبنه البارميزان، ان هي حاجه هتشد وهتبقى جميله جدا. طيب تعالوا بقى هنا بقى على ميه اللبن، اللي هي المفروض اللبن اللي قطع حرميه؟ لا طبعا مش هيترمى. ده يا جماعه طعمه زي السكر، قسما بالله رهيب رهيب رهيب. طعمه جميل بالرغم ان انا حطيت له 3 معالق كبار خل، بس جميل جميل. عملت ايه بقى بيه؟ عملت بيه رز معمر، وعملت بيه القرص، وعملت بيه السينابون. يعني انا بصراحه النهارده وصفه النهارده ان شاء الله باذن الله هدخله في السينابون، وهوريكم الطريقه بتاعته. هوريكم قد ايه السينابون هيبقى جميل وهش باللبن، الميه بتاعت اللبن. محدش يا جماعه يرميها. فانت لو اللبن عندك باظ، استفادي بحاجتين: اما ان انت تستخدمي الميه دي في القرص، تعملي عجينه القرص، او ان انت تستخدميها في اي عجينه عندك، عجينه فطير، عجينه سينابون، اي حاجه عندك عايزه تعجني بيها بتستخدمي الميه دي بديل اللبن الرايب. تحفه. انا هنا بقى حطيت الجبنه في الفريزر، والبوله عندي زي ما انتم شايفين الكميه كبيره، يعني الكيلو كله بصوا ما شاء الله اللهم بارك. يعني خد معايا حجم كبير، اللي هو خلاني اعمل رز معمر، وفي نفس الوقت اتبقى كمان بقيته كمان قمت عملت بيه السينابون. بس طبعا الحلقه دي مش هوريكم فيها السينابون، انا هكتفي بس على الرز المعمر. زي ما انتم شايفين كنت انا بقى هنا خلاص هبتدي ان انا اعمل الرز. حطيت ربع او 3/4 الكميه رز عادي خالص مع الملوخيه، وحطيت عليه شويه ميه. يعني انا كملت باقي الرز بشويه ميه عشان انا اللي يتبقى لي حاجه يعني لبن او ميه اللبن اعمل بيها الايه العجينه. حطينا بقى هنا الملح بقى، والميه ابتدت تغلي. بصوا يا جماعه، وحطيت معلقه السمنه بتاعتي. عايزه اقول لكم ان والله العظيم الريحه كانت تحفه. بصوا شايفين الفوم ده اللي عامل زي السمنه الفلاحي من قبل ما احطها؟ بصوا الرز بجد فعلا يتعمل بالطريقه دي تخلي ولادك يحبوه جدا. شايفين الميه لونها ايه؟ الميه مش تحسوا ان هي ايه، زي فيها زي نقطه لبن. وسبته طبعا، وطيت النار عليه خالص وملحته. وهنا بقى كانت الملوخيه خلصت معايا، وكان فاضل بس على التسبيكه. عايزه اقول لكم ان احنا الغرض من الفيديو ان ما نرميش اي حاجه عندنا ونستغلها، لانها بتدخل في مكونات جميله جدا. ما تنسوش تعلقوا لنا بلايك وسبسكرايب منكم، وكمان اكتبوا لنا في التعليقات هل اللي جرب الوصفه دي استفاد منها ولا لا. بجد يا جماعه الباقي انا النهارده هعمل بيه سينابون. اشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم.